سامحيني سامحيني والسماح بناية الله. الله. يوم افضحك والله ولا اخلي صوره الا فضحك فضيحة. شو بك حبيب خطيه؟ وانا قلت لك راح اجيب لك واحد توب، يعني يخلصك من هالمشكلة هاي كلها. هذا يسوي فضائح، اكبر فضائح شي بالوطن العربي كله. زين، يخلصك من هاي المشكلة، مو عوفها عليه. يعجبك انتيك انتيك. سنعوسي. بشرفي يفوتك. زين، شوف هذا هي يعطي على هيك ابن النعالم. خاف. هلا. ابو الاصبع. هلا ابو حسين. السلام هلا عليكم. بعلاوه. السلام حبيبي. عليكم السلام. حبيبي حبيبي. حبيبي. جمول العلي. هلا بيك. الاخ هنا. هلا، هذا نبيل حبيبي، صديقي. هلا صديق وثمين. عمري. ما احب واحد يضربني على رجلي. okay حبيبي، هلا. ماشي، لان هاي مضروبة بالفلاش. حبيب قلبي. حبيبي. انت ابو الفضايح المعروف. يقولون. لك موتني. شنو؟ لك يعني هن اثنين ثلاثة دمرني بال page كله. عاد وانا صعب ورا 3 سنين يلا يلا دزت لي صورها وفيديو. لك ما تقبل، لا اعطيها بوسه بالتليفون، كاميرا ما تفتح. لك عيني اريدك تفضحها، هي عندي ثلاث اربع صور زلبطها هيك ما اعرف بكل مكان، بالموقع، بالشغلات، بالموقع النيلي. دمرها، اريدك تدمرها دعتك. ابو حسين، طول عمرك. عيني. اريدك تشتغلها شغل نظيف. ان شاء الله. يعني فد شغله من هاي الشغلات. هي حلوة؟ المتوجهه حلوة، يعني انت ما اعرف شو اقول لك. يعني يمي، يعني يمي انت تسال على اي شيء عليها اسالني. okay. شنو سؤالك؟ اول شيء انت ليش تشوفني هيجي؟ انا ترى فقير، ما اطلع، ما اطب، ما اشرب جقاره، ما اخليها بحلقي. أدري هذا شنو راح ما اسلم على واحد يشرب جقاره. هذا ايش بيه؟ جمولي. حبيبي خذك. لا، لا، لا. حلوة. ابد ابد ابد. حلوة شو. جمال تعرفني؟ جمال انا حتى ما مرتبط، تعرفني انت. جمال عيني، هذا شنو موضوعك؟ ما لك علاقة. ادري قبل راح يعينوه وزارة الداخلية. الداخلية؟ شنو اقصد بوزارة الداخلية؟ اقصد وزارة هاي شنو؟ اخويا، اني صاحب اكبر group الصداقة الوسخة. انا ما اوصل هاي السوالف، الصداقة الوسخة، الخوه الوسخة، ما اوصل لهم، لان اني عبرت هاي المراحل. اني هسه اعطيني صورها. هذا اسمعني، اسمعني، اسمعني. دا يحسسني انه جاي اخطب اخته. انا راح اروح جماعة، راح اروح. لا، استريح استريح. خلينا نروح، خلينا نروح. يعني قدها. السلام. تفضحها. عليكم السلام. اسمع اسمع، عيد. احنا ابوي حبيبي. عيد. بس. يا لا لا لا، عيد عيد عيد، قلت يا لك. اخي جمولي، انا ما مرتاح له، بنفس الوقت متيقن يدبرها. لا، يدبرها. سمعت يا ابو حسين حبيبي، ما انا ما بي لا اقوم. انت سالت علي لو لا قبل لا تجيب لنا؟ اخي انا قبل قد يعني راح اشتري بيتكم مثلا اسال عليك؟ انت صاحب هذا ال page اللي مال الخوه الوسخة والصداقة الوسخة. راح اسولفك سالفة، كانت عندي ادمونه بنيه كانت تنشر وتفيدنا، فضحتها. اسالني ليش؟ ليش؟ لا لا، اسالني ليش؟ ليش ليش ليش؟ مرة واحدة ليش؟ ليش؟ فضحتها لانه كانت ما تعطي مجال، ما تقبل واحد يصادقها، ما تقبل اصورها. إيه. يا اخي جمال، انا هذا الولد شاك بي، مع انه بنفس الوقت متيقن. ايه. اما هذول ال social media. هذا واحد حسد، انتظر، تسمع تسمع من عندي يا حبيبي. هاي. زين، صورتها؟ شوفنا صورتها بالله، وجيب مستمسكاتك الاربعة وثلاث صور و file. شغل، قلت لك شغله مضبوطة، حتى تصوقر. تريد انعال ممول؟ شنو؟ احترم نفسك. انعال. اعلان اعلان اعلان. اعلان ممول، اعلان، مو انا قاعد يم الناس تشرب. اعلان اعلان اعلان، مو يعني هذا اشتم الريحة، اشتم الريحة، اشتم بواد على الريحة. هذا ركزت ثلاث مرات انت. اعلان يقصد اعلان. ثلاث مرات قال على نزيه الشرب. نزيه بعرضي. شفته؟ لك يبغى عشر ويسكر. ابو نزيه، هو نزيه. نزيه نظيف لطيف. ايه، اقول لك. حبيتك بهاي الشغلة. هذه شهادة، هذه شهادة. شوفوا شوفوا صوره. هاي الصورة. مصادقها. العقاب شنو يعني؟ هاي تون عرفتها. ها ابو حسين، خيرك. باوع لك. استريح. اليوم استريح بس، استريح بس، استريح استريح استريح. لك شنو استريح؟ استريح. اليوم. استريح. لا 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 لا. استريح. شوفوا. استريح، ترى صخرت نقطة، استريح. اليوم باوع باوع. عليك. اليوم على والدي هاليوم. وين اليوم؟ تعال. تعال لك تعال. جمولي باع شلون شغله، لا فيزا card ولا ميزا card. فهمني لك شنو لك القضية؟ جت الشغلة جوز لوز موز. لا غير تفهمني شنو؟ لا اعلان ممول ولا الدوخه ولا الموقع النيلي. العينتين باسمها وصورتها طلعت اخته. بشرفك. حبيبي صار موضوعها بدون اعلان ممول. البنية انصرخت قندرتين على راسها، يمكن راحت الاخوات. لك بي لك بعد لا سامحيني. قلت لك شغل. ولا سامحيني، اجا اخوك وشاف الصورة. لك وي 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 وي، شوفه شوفه شوفه، يقول له اشرب اريد ارتاح بس ما اني مرتاح. شلون زين وعافية. حبيبي شنو هذا المثل؟ ها. لك تروح. اشتغلت بيه. لك تقضى عمرك فدوى احسن عوسي شراشيلي. توقفت خلصت لك هذا عافني راح وانا مني عوفني اطفي.